صباح الخير، السلام عليكم. كما قاعدين تشوفوا هذا شيكاغو 2008، وراهو يعني le jour اليوم يعني طاح الثلج، طاح الثلج بزاف بزاف. كاين ناس بزاف ما راحوش يخدموا و les écoles كانوا مغلوقين. كما قاعدين تشوفوا راني في الالي قاعد نصور. درك راني رايح للكراج باش نجبد نشوف الطوموبيل ديالي. هاكو تشوفوا الطوموبيلات يعني ماشيين. نعطيكم نظرة واحدة أخرى. هنايا راك تشوفوا ها ال building هذا اللي الحالة راهي مغلوقة تماما، ولكن أنا مزهر اليوم، عندي كراج هنايا، تسمى مانيش راح نقي يعني الثلج بزاف، مانيش راح نتعذب. كما قاعدين تشوفوا الواحد ما حبش يتحل، لازم نروحو من الجهة هادي من هين، c'est mieux pour moi. Alors le retour كيما هادي نهدوها لكاع les youtubeurs تاع la communauté algérienne لي هنايا لي في شيكاغو، راني كاع le monde entier. كما تشوفونا رايحين لل back door باش نفتحو الكراج، ولكن مرات المشكل في المفاتيح. Okay هنا.